حبايبي حبايبي يا حبايبي وحشتوني، تعالوا. لا تخلي النار تحرقني سلطان الهوى. حنين تفضل بابا. Bonjour monsieur. يا هلا بن منانة، هاي وينك يا عمري؟ هو جي. اهم شوي بهي بلدي بلدي. جابك النعناع ولا الضحك؟ انا جبتني الضحكة يوميا، والوالدة تقول لي ما دام ما شلتش ما عنده هو تعرفوا النعناع نتاعو، تقول لك ما عند ما عادش بو ضحكه ما ناخوش. بو ضحكه مسميه. نهارك دقله وحليب. ايش عندنا اليوم؟ عندنا اليوم النعناع، عندنا كعيبه بريك، فيه من واصل، واللي ياخذ النعناع نعطيه الدجاج بلاش. كيفاش gratuit؟ Gratuit من عند الدجاج مش من عندي انا. اي واللي ياخذ رند؟ واللي ياخذ رند نعطيه المقرونه. غالي البقري. مش من عندك bien sûr من الزازا. من الزازا. تحب شوية نعناع شوية رند، فاهم فهمتني، كسكسي بالفول وحمص، عندي الهريسه العربي، عندي حلال مركيب نميله. كيفاش؟ ركيب نميله مقصوصة باليد مش ماكينة، باليد. ايوه. والنعناع قداش؟ نعناع ب 600 يتسمى بلاش فلوس. في السوم par rapport المرة الاخرى. لا اغزر لي يا اختي، هذايا ماشي ويغلى شوية. علاش؟ 650 ها؟ المرة الاخرى ب 500 ب 400 باهي، والمرة الاخرى ب 500. ليش المازوت زاد زدت انت في النعناع؟ لا لا والله لا، وراس اختي لا، احنا امورنا تبدا واضحة فهمتني. على السلامة بابا، مرحبا. ها هو هاي يا حنين، هذيا وحيده فستق. Merci beaucoup monsieur. يا حنينه البشاشه موجودة. ديما اختي الخدمة نتاعي انا هكاك، ضحك ولعب وواحد كل شيء، تضرب من ساعتين لم وروح. عاود ربولوت من غدوه. واحنا ديما هكا. انت اللي عامل الجو لهنا في مارشارينا. ديما لهنا، ديما انا نغني وديما شيخ. وشنو سر السعادة؟ والله سر السعادة بخيتي شو كيفاش؟ الخدمة لازمها هكاك. العباد اكثر فيهم stressés من كل شيء، من الخدمة، من الدار، من المكتب نتاع الذر، من القضية، معناتها العباد تعبه، ما نكذبش عليك. جيت برك انا نلقاك شيخ عامل جو. انا اموري ديما واضحة تو. عندي طرف نعناع، طرف مسوقه، شوية نواصر، طرف حمص. يا ربي ورضاك، روح على روح. خلوني تخزر ال client واللي استنيني. قال له سلعه بعينيا، بضحكتي، بالبشاشه. يجي من غير ما يشعر. يا بنتي انا نقول له بقى بقى هو يجيني يقول له اشترك. هاو لحبق. نغني لك غنايه. تفرجت في روحك المرة الاخرى؟ تفرجت في روحي بالحق. وليت مشهورة. شنو مشهور؟ انا يعملوا بيا فهمت لا الواحد توا نتاع الفيسبوك ولا تيك توك يعملوا. هاي تيك توك هذيك تيك توك. المراة ما قالتلكش ما يساعدنيش تولي مشهور؟ لا normal، انا عندي مرتي normal على الاخر. ما يقلقهاش. لا يقلقها شيء. ونحبوا بعضنا انا على خاطر. ومن الحب ما قتل. برشا. نموت عليه. اللعب لا. نموت. يقولوا الحب يوفى بعد عامين ثلاثة من العرس. عامين ثلاثة؟ أنا ربي بقى عليا الستر يا خيتي. عندي تو 22 سنة معرس، ولدي في الجامعة. تبارك الله. تبارك الله، معناتها باقي نحبوا بعضنا. شكون مشدد بزمام الأمور، أنت ولا هي؟ هي أكثر مني أنا شوية. أهلا بن منانة، هاي وينك يا عمري؟ هو جي. هو النعنوع. هو شوية بهي. بلدي بلدي. بلدي بلدي. بخير مدام. يغلي عليكم في الأسوامة؟ لا، c'est le meilleur هذايا. والله. بريانة من غير ما تحكي حتى موضوع، أنا ولد منطقة و c'est le meilleur هذايا. يجيب كان الحاجة الباهية. ما عندكش فكرة شنو سر السعادة نتاعو؟ ديما سر ديما يضحك، ديما سمايل، ديما يتبسم للبشر. جابك النعناع ولا الضحكة؟ لا لا واحد. جابك النعناع ولا الضحكة؟ أنا جابتني الضحكة يوميا، والوالدة تقول لي ما دام ما شلتش ما عنده هو تعرفوا النعناع نتاعو، تقول لك ما عند ما عادش بو ضحكة ما ناخوش. بو ضحكة مسميه. نواصلوا يا سيدي. خويا 22 سنة تبارك الله. 22 سنة معرس. هكا ديما تضحك وديما عامل لها جو. نلعب معروف لهنا، انا يعرفوني الناس الكل. فهمتني؟ ديما الضحكة واللعب سفير السعادة في مرشريانة. لا لا. محسوب تعرف قداش عندي لهنا انا بلعب والضحك. هاكا عندي فوق ال 50 سنة. تبارك الله. من اللي صغير نجيب بحذا بابا، خرجت من المكتب ما نكذبش عليك. خرجت من المكتب صغير. كان بابا لهنا فهمتني، توفى بابا شديت انا النصب. هكاك الخدمة هذيك. الله يرحمه. والخدمة هذه معيشة معناتها عايشك بالكدا؟ تبارك الله معيشتني. ونسكن معناتها من غير كراء. ومعناتها الحمد لله علاه، واما بنعمه ربك فحدث. علاه باش نقول لك لا وما عنديش، عندي ومززي والحمد لله. ولا نهار مديت ايديا يا اخو. الحمد لله. اما ناس تقولوا اخدم نعناع يقول لك باش تعيشني يا اخي انا. تبارك الله نصور خشوه اقصد 15 10 20 30 من هنا، 5000 من غادي، 2000 من غادي، 3000 من غاديك. تبارك الله نروح نصلي هاني بي نعمل 20 30 40 كل مرة كيفاش، كل نهار وقسم ونروح على روح. شو اللي ما يحمدش ربي، ربي ما يعطيش، هذه ياخذها قاعدة. يظهر لي القناعة درس زاد. كيفاش القناعة تولد الغناء؟ احنا الغنيين قدرة ربي بالقناعه. حنين تفضل باب. Bonjour monsieur. Bonjour madame. محليك حاطينه. احكي لي شوية وقت اللي الناس اليوم يقول لك ما فماش خدمة ولا نجمش نعيش وما عنديش باش. اللي يحب يخدم يخدم على روحه. والله العظيم يبيع اللي يحب هو، ويبعد على الحرام ويبعد كما نقولوا على الفساد وعلى الشراب وعلى معناتها الحاجات الزايدة ابعد عليهم. انا الدخان كنت نتكيف وبطلت، ما نكذبش عليك، فوق 30 سنة نتكيف انا، بطلت. توا عندي فوق ال 15 سنة ولا 18 سنة ما نتكيفش، الحمد لله نحس روحي رابح صحتك ورابح فلوسك. اللهم صلي على النبي. اهلا بحنين، وينك يا عمري؟ شعبية تبارك الله عندك. عندي شعبية كبيرة، ولاد حومتي هذوما لهنا. Oui. اليوم المرة اللي فاتت غنيت لي برشا اغاني، اليوم زاد نحب نسمع. تحب تسمعني فيش مثلا؟ اي حاجة قول لي. نحب نغني لك اللي بيشوفك بيحبك. واللي بيشوفك بيحبك وبعمره ما بينسى حبك. لا تخلي النار تحرقني سلطان الهوى. هو.